بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة هنعمل مع بعض بسكوت الزبدة الدنماركي اللي هو كنا بنجيبه زمان نايس، لو حد فاكره طبعا ولحد دلوقتي موجود. بسكوت طعمه حلو قوي، الطبقة اللي فوق سكر مقرمش كده وليه طعم مميز. هو نوع من انواع بسكوتات الزبدة بس رائع بجد، حلو قوي، طريقته سهلة قوي والولاد بتحبه جدا جدا. حلو مع الشاي مع حاجة ساقعة. يلا بينا نشوف الوصفة عملناها ازاي. اول حاجه عايزين كيلو دقيق ويكون منخول، وكوبايه نشا، وانا بحب احط في وصفاتي النشا 500 جرام زبده وتكون لينه، كوبايه سكر بودر وبيضتين وفانيليا. مقادير سهله وبسيطه قوي. ربع كوبايه لبن، وهحتاج في الوصفه دي اللبن. حط كل المكونات الجافه على بعض واقلبها كويس جدا. اقدر اعملها بعجان او اقدر اعملها بايدي، الموضوع سهل يعني. انا طبعا عشان عندي العجان فاستسهلت الموضوع، انما انتي ممكن تعمليها بايدك عادي، مش بتاخد وقت خالص. طبعا بقلب الزبدة كويس قوي، يعني هي الزبدة انا بحرارة المطبخ يعني مش جامدة. هنزل بالبيض بيضة بيضة زي ما انت شفتوا كده، واخليهم يمتزجوا مع بعض قوي. بس انزل بقى بالمكونات الجافة بتاعتي، هنزل بنص الكمية وابدأ اقلب شوية. لازم الغطا على فكرة على العجان عشان ما يغرقليش الدنيا زي ما انتوا شفتوا كده. بصوا غرق لي الدنيا ازاي، فاضطريت ان انا اقفله واحط بقية المكونات كلها، وبعدين اغطي العجان المكونات الجافة كلها على البسكوت، يعني على الزبدة. سهل قوي وبسيط. انزل بقى بربع كوباية اللبن بتاعتي، عشان انا عايزاه طري، يعني عايزاه يكون طري زي ما انتم شايفينه كده. بصوا العجينة طرية ازاي، حلو قوي وسهل يعني بسيط. بس خلاص، انا بحب اريح العجينه ربع ساعه. عموما ممكن تشتغلي على طول وممكن تريحيها، انا بحب اريح العجينه ربع ساعه. طبعا تقدري بقى تشتغلي باي اشكال عندك زي ما انت تحبي. طبعا انا اشتغلت باللي هو المربع والمستطيل والمثلث، اي شكل عندك، مدور، اي حاجه براحتك خالص. المهم قبل ما اقطع اي بسكوت بحطه في شويه دقيق كده عشان احدد الشكل، وانا ما دهنتش حاجه. انا على مفرش ال السيليكون بتاعي، ما فيش مشكله خالص، بيطلع ما بيلزقش يعني ولا دهنت ولا رشيت دقيق. بصي بيطلع شكله حلو ازاي. وطبعا انا عايزاه رفيع عشان يبقى البسكوته نفسها مقرمشه ومن جوه هش حلو قوي. يعني الوصفه دي بالظبط لو عملتيها بنفس المقادير دي هتطلع معاكي حلو قوي. ده شكل تاني، شكل الهلال. في الشكل البيضاوي ده هعمله برضو. مهم ان البسكوت ده بيطلع حلو يعني بجد، يعني بيستاهل التجربه. بس جبت صينيه وحطيت فيها ورق زبده ورصصته. اجيب بقى بيضه واحط على البيضه دي شويه لبن واقلب كويس وادهن البسكوت، علشان انا عايزه البسكوت ارش عليه سكر، فعايزه السكر يلزق فيها زي نايس اللي بنجيبه من بره. سهل وبسيط وعمايله في البيت مش مكلفه خالص، يعني حلو قوي وبسيط جدا، وبنعمل كميه كبيره جدا. يعني المقادير دي عملت لي كميه كبيره قوي. خلصت خلاص ورصصته اهو في صينيه. بصي بقى دخلته الفرن على درجة حرارة 200. طلعته بالظبط بعد 12 دقيقة تقريبا، اخد عندي 12 دقيقة، كل حسب فرنه، كل واحد حسب فرنه. بصوا بيلمع ازاي وجميل. طبعا هحطه في طبق التقديم زي ما قلتلك في الاول، هوريهولك دلوقتي وهوريهولك هو مقرمش ازاي بجد ومن جوه هش. طبعا كل اللون البني ده السكر اللي واقع حوالين الصينية هو اللي ساح، اما السكر اللي عليه فهو ماسك نفسه ومسحش خالص، ما دبش زي بسكوت نايس اللي بنجيبه بره. حلو جدا، تقدميه بكل الطرق بقى وبكل الاشكال زي العلبة الصفيح اللي كنا بنجيبها زمان. وبألف هنا وشفا ليكم.